السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني وأخواتي، نحييكم في هذه الندوة الإلكترونية. ويسرني اليوم أن أعرفكم بضيفنا الكريم الأخ عبد المحسن العمران. الأخ عبد المحسن هو مؤسس شركة The Family Office ورئيسها التنفيذي. عمل سابقا مع شركة جولدمان ساكس، حيث كان عضوا في فريق إدارة الثروات الخاصة في لندن، كما كان عضوا في فريق الإدارة العليا في إنفستكور. وبالإضافة إلى ذلك شغل مناصب إدارية في بنك الخليج الدولي والبنك السعودي الدولي وبنك الرياض. ارتقى عبد المحسن عمران بقطاع إدارة الثروات إلى مستويات عالمية من خلال وضع سنوات خبرته ومعارفه في خدمة المستثمرين الخليجيين من خلال تأسيس The Family Office. جعل عبد المحسن عمران الصفقات الاستثمارية الحصرية والكبيرة في متناول المستثمرين الخليجيين، إلى جانب خدمات حفظ الثروة والاستثمار التي تقدمها الشركة. فقد أخذت على عاتقها رفع الوعي والمعرفة في مجال الاستثمار لمساعدة الخليجيين على اتخاذ القرارات المستنيرة. وتأتي هذه الندوة في إطار الجهود التي تبذلها الشركة لنشر المعرفة حول العالم، حول عالم الاستثمار وتبدلات الأسواق. أستاذ عبد المحسن، نرحب بك ترحيب جميل، حياك الله. أهلا وسهلا أخ مازن، شاكر لوقتك. الله يسلمك. لا شك أنه عنا مواضيع عدة نتكلم فيها اليوم، في وضع نرى الأسواق فيها تقلبات تاريخية. ولكن قبل أن نبدأ بذلك، هناك سؤال متعلق بموضوع اليوم، هو النجاح. فأريد أن أعود إلى 15 سنة من وقت ما تركت جولدمان ساكس وعملت الشركة The Family Office، وأسألك سؤال مهم حول مبدأ النجاح. لا شك أن كان عندك نظرة، فيجن، أن هناك ثغرة في السوق الخليجي حول الاستثمار بشكل عام والاستثمار الناجح بشكل خاص. ما هي الدوافع اللي كانت موجودة آنذاك التي دفعتك لتحقيق المبادئ التي كنت تتمناها عن طريق الفاميلي أوفيس؟ بسم الله الرحمن الرحيم. صحيح هناك دوافع عدة، لكن أعتقد من أهمها عام 2004 عندما نظرت إلى كيفية إدارة الثروات. عندما كنت أعمل في جولدمان ساكس في بريطانيا، نظرت كيف تقوم البيوت التجارية في أوروبا بإدارة هذه الثروة. ليست عملية تجارب، بل هي عملية منظمة معقدة مبنية على أسس طويلة المدى. الطريقة المثلى التي ممكن أن نلخص هذا الموضوع، لو أراد إنسان أن يبني منزل، فابتدأ بأن يشتري الحجر أو الشبابيك والأبواب بدون أن يكون عنده خطة ما هو شكل هذا المنزل، ماذا حينتهي به. حينتهي بمنزل غرف غير منسجمة، أحجام مختلفة، قد يكون الباب أقل من طول الأفراد اللي بيمرون عن طريقه وخلاف ذلك. هذا التشبيه البسيط هو تشبيه لكثير من الأفراد في المنطقة كيف يدورون ثروتهم. استثمار هنا واستثمار هناك، ودخول مع صديق وتخارج مع شخص آخر وخلاف ذلك. أكاد أن أجزم 99% من المستثمرين في منطقة الخليج لا يمكن لهم أن يقولوا لك في خلال هذه الندوة اليوم كم عائد حققوه خلال السنة هذه والسنة الماضية والعشر سنوات الماضية، وما هي درجة المخاطر التي أخذوها لتحقيق هذا العائد. عندما لا توجد الأدوات لا يمكن أن يكون هناك نتيجة. دائما يكون الحظ هو العامل الرئيسي، وقد يكون إنسان محظوظ في سنة ويكون غير محظوظ في عدة سنوات، لكن نادرا ما يذكر الإنسان الهفوات. الكل يتذكر، هذه طبيعة بشرية، ما هو العائد الأعلى الذي حققته. فهنا تأتي المشكلة.
عامل آخر لم يساعد المستثمرين في منطقة الخليج على التنظيم هو عدم وجود الضرائب. بكل حقيقة في الغرب كل إنسان ملتزم بأن يقدم تقرير لحكومته عن استثماراته، أرباحه وخلاف ذلك، وتحديد ما هي الضريبة التي يجب دفعها في ذلك العام. فملزم المستثمر أن يكون منظم. أما في منطقتنا هذه نعمة لا توجد الضرائب، لكنها من ناحية أخرى قد تكون نقمة أن احنا غير منظمين وغير مرتبين. طبعا هذه بصفة عامة، هناك استثناءات، لكن أتكلم عن أغلبية السوق. لا شك أن أغلبية السوق بهذا المفهوم خلال الآخر 20 سنة بجهدك وجهد زملائك. كيف التغير حتى الآن في هذه النظرة؟ هل عدد المستثمرين اللي عندهم الدقة والاهتمام والاستدامة والتخطيط السليم في ازدياد؟ من دون شك. كذلك عامل رئيسي لو شاهدنا في المملكة العربية السعودية، الدولة حفظها الله بعثت أكثر من 500 ألف شاب وشابة إلى الدراسة في أمريكا. هؤلاء تعلموا، شاهدوا تطبيق جديد، أساليب جديدة، وأتوا إلى المملكة وبدأوا يثقفون أهلهم كيف إيش الخيارات الموجودة. ابتدأت يمكن بلوتس أو إكسل شيت وهل من مجرة، إلى أن أصبح اليوم التطبيقات في متناول الجميع. في تغير وفي رقي متسارع في المنطقة بدون شك، وإن شاء الله بازدياد، لأنه في جيل جديد من الشباب عندهم أكسس التقنية العليا إلى الأسواق، وطبعا الأخبار والإعلام إن كانت بلومبرغ، الشرق إلى آخره، CNBC العربية، كلها ما كانت موجودة أيام زمان. وصار في تدفع من المستثمرين في الأسواق المحلية في الخليج وغيرها للاستثمار، ولكن غياب التخطيط مثل ما تفضلت أدى إلى مصائب. وشفنا المصائب عند عدد كبير من المستثمرين اللي اشتروا سهم معين بأسعار عالية أو أخذوا ديون ولافرج لشراء هذه الأسهم، ولكن لما كان في هبوط بالأسعار صارت مشاكل متعددة لعدد كبير من المستثمرين. وهذا السؤال الجديد، السؤال التالي: كيف ممكن نتحول من نمط استثماري متذبذب غير مرتبط بتخطيط سليم، مرتبط باندفاعات عاطفية، إلى أسلوب قوي يتمتع بالاستدامة والنجاح وبشكل سهل غير معقد؟ ما هي البدائل؟ أولاً القناعة كنز لا يفنى. إذا اقتنع المستثمر بأنه هناك أساليب حديثة والاقتناع بالعائد المقنع المرتبط بدرجة المخاطر، هذه هي النقطة الأولى. ومن ثم سيجد المستثمر أدوات وبيوت تجارية أو شركات استثمارية حرفية ستمكن من الوصول إلى هذه النوع من الاستثمارات. كما ذكرت في بداية الحديث، تمكن في مكتب The Family Office والله الحمد أن نجعل المليونير يحصل على نفس الخدمة للملياردير. بالأول في السابق كان من الصعب أنك تحصل على الصفقات الخاصة أو مبنى في نيويورك تحت الإنشاء بمبلغ 200-300 ألف دولار. اليوم من السهل عن طريق التطبيق اللي تقدمه مكتب The Family Office، يستطيع المستثمر أن يدخل على التطبيق ويقيم درجة مخاطره ويتكون له محفظة خاصة له حسب احتياجاته، ومن ثم الاستثمار في أفضل الصفقات العالمية مع كبرى الشركات في العالم. هذه الحلول موجودة اليوم والله الحمد. الحمد لله. هل هذه الحلول لها اسم معين؟ طبعا احنا نتكلم على منظومة متكاملة. هناك تطبيق يتم للعميل أن ينظر إلى حسابه، وهناك عبارة عن نسميها جورني أو رحلة يستطيع المستثمر عن طريق الدخول عن طريق الويب سايت ويشوف كيف يتمكن من انتقال من مرحلة إلى أخرى، تكوين المحفظة أو عمل عرض مبدئي للمحفظة حسب درجة المخاطر، ومن ثم يحصل على
تقرير كامل أو عرض كامل ومن لإمكانية الاستثمار، وبعدها يتم فتح حساب للعميل والاستثمار في هذه النوع من الاستثمارات. فلو أنا كنت عميل عندي خيارين، ممكن أزور الويب سايت، ممكن أعمل الجيرني، أحط كل الأمور اللي أنا بهتم فيها ودرجة المخاطرة اللي أنا مرتاح لها، وفي ريليشنشيب مانجر ممكن يتكلم معي ويعطيني الأفكار، يساعدني في منظومة الاستثمار. وبعد ذلك أقرر على مبلغ معين، وهذا المبلغ يذهب إلى مجموعة استثمارات أو استثمار واحد أو عدة استثمارات. هذه الاستثمارات نسميها استثمارات بديلة alternative investments. لو ممكن نفيد الجمهور والحضور اليوم بتوضيح ما معنى الاستثمار البديل وكيف هو مختلف عن الاستثمار التقليدي بالأسواق العالمية إن كانت بالأسهم أو السندات. نعم، الاستثمار في الأسهم هو عبارة عن شراء ملكية في سهم يتداول في البورصة. كل يوم تستطيع أن ترى السعر إما بصعود أو بنزول. في الغالب هذه النوع من الاستثمار تكون أغلى من لو شريت نفس هذه الشركة لكنها شركة خاصة لم تطرح في السوق. قد يكون في المستقبل تطرح في السوق، فهناك فرصة للاستفادة من فرق السعر بين الشركة الخاصة والشركة المطروحة في السوق. في الغالب نستثمر في هذا النوع من الشركات لعدة أسباب. أولاً، يكون هناك حرية للإدارة لتغيير شيء جوهري من دون النظر إلى ما تأثير هذا الشيء الجوهري على المدى القصير على سعر السهم، لأنه لا يوجد هناك سعر السهم، هي شركة خاصة. فهذا يعطي الإدارة المرونة بأن يأخذوا قرارات قد تكون أحيانا صعبة على المدى القصير، لكن على المدى المتوسط والبعيد تكون أفضل لأداء الشركة. فهذا النوع من الاستثمار كذلك يتم شراء هذه الشركات بمكررات أقل بكثير من شرائها في شركة مماثلة في السوق. تاريخياً الشركات الخاصة أعطت المستثمر عائد 6 إلى 8% أعلى من الأسهم المطروحة في السوق عن كل عام طبعاً. وهذا فرق كبير لما يحسب المستثمر هذا الفرق على مدى 10 و15 و20 سنة، يكون الفرق شاسع. يبدو لي أنه هذا الاستثمار البديل alternative investment ربما معروف عن شريحة المستثمرين الكبار، ولكن مش عند الجمهور بشكل عام. هل هو استثمار مقيد بمبالغ ضخمة أو ممكن لأي شخص عنده استثمارات بقيمة مثلا 1,000,000 ريال 5 مليون ريال أو أكثر أن يستثمر بهذه المحافظ الاستثمارية؟ نعم، في السابق كانت كل هذه البيوت التجارية أو الاستثمارية سواء بلاكستون أو KKR أو أبولو أو CVC أو خلاف ذلك لا تقبل إلا حد أدنى في الغالب 20 إلى 25 مليون دولار، أو يضطر المستثمر أن يذهب إلى بعض البنوك ويدخل في صندوق فيه صناديق لهذه المؤسسات. فهنا يدفع المستثمر أتعاب عالية جدا لجميع الأشخاص المرتبطين. اليوم مع وجود التكنولوجيا وتطورها ووجود الحرفية في شركات مثل شركة The Family Office، تمكنا من أن نحن نحصل على هذه الاستثمارات بصفة مباشرة، ليست في الصناديق بل في الشركات بنفسها، ونمكن المستثمر بأن يدخل في هذه الشركات بوفر أكثر من لو راح مباشرة إلى عن طريق هذه البنوك، افتراضاً أنه لا يستطيع أن يذهب إلى الشركات مباشرة. أما إذا كان لديه 25 مليون دولار لكل صندوق يستطيع أن يذهب مباشرة، وقد نتساوى في هذه المرحلة. ممتاز. فالمستثمر الخليجي له الإمكانية أن يستثمر 1,000,000 ريال أو أكثر في هذه المحافظ، ويتوقع إن شاء الله عائد من 6 إلى 8% أو أفضل
بهذه الاستثمارات البديلة المباشرة الأصلية بهذه الشركات مقارنة مع أسواق الأسهم والسندات العالمية؟ نعم، احنا نقول 6 إلى 8% فوق الأسهم العالمية. فوق الأسهم. اي نعم، فوق الأسهم. إذا الأسهم العالمية تحقق في سنة أو معدل 5 سنوات 9%، من المتوقع أن تكون هذه الاستثمارات 14 إلى 16% عائد. هذا تاريخيا الشركات الخاصة أدت هذا الأداء. وما هي طبيعة الشركات التي تستثمرون بها؟ هل هي شركات صناعية، مالية؟ شركات في جميع القطاعات. نتفادى طبعا أي شيء له علاقة بالطاقة، نظرا لأن المستثمر في منطقة الخليج من يصحى الصباح إلى أن يمسي وهو معرض إلى الطاقة. الحمد لله المنطقة فيها ثروات كبيرة، ونحاول أن نبعد عن أي شيء يزيد من درجة المخاطر محفظة المستثمر. نستثمر في شركات مثل الشامبو ولا، استثمرنا في سوبر ماركت موريسون في بريطانيا، استثمرنا في مباني في نيويورك، أنواع مختلفة في قطاعات مختلفة. يجب أن يكون للمستثمر محفظة متنوعة من ما يقارب 30 إلى 50 شركة للحفاظ على رأس ماله. دائما المستثمر يجب أن لا ينسى الهدف الأول في الاستثمار هو المحافظة على رأس المال. دائما نكرر للمستثمر هدفنا أن نجعل المستثمر يبقى على ثراءه، ومن ثم تكوين ثراء فوق الثراء. ممتاز. وهل هناك خيارات من ضمن المحافظ الاستثمارية؟ على سبيل المثال هناك مستثمر يريد عائد مالي مباشر إن كان مدفوع ربعيا أو سنويا. هناك مستثمر مختلف صبور يريد أن يرى رأس المال ينمو على المدى الطويل. ما هي الخيارات المتاحة للمستثمرين في الفاميلي أوفيس؟ زي ما ذكرت في السابق، كل عميل يفصل له محفظة حسب احتياجاته، من درجة المخاطر، كم النسبة تعرض رأس المال إلى الخطر، كم التوزيعات التي يتوقع أن يحصل عليها العميل. هناك عميل يقول أنا لا أحتاج، عندي دخلي مستمر، يجيني راتب أو عندي دخل من شركتي، هذه أموال لا أحتاجها لمدة 3 5 7 10 سنين أو لأحفادي بعض الأسر. فيتم رسم السياسة الاستثمارية على حسب المعطيات التي نستلقيها من المستثمر. ففي الغالب أن يكون المستثمرين يبحثون عن نمو على المدى البعيد، وهناك مستثمرين قد يكون متقاعد يقول أنا عندي راتب تقاعدي لكن أحتاج مبلغ إضافي كذلك سنويا ما أستطيع أن أعيش عليه، أبغى أسافر فيه، أبغى أدرس عيالي، أبغى أعمل أشياء إضافية. كل عميل ترسم له سياسة استثمارية محددة، ويتم تصميم هذه المحفظة على حسب احتياجاته. تمام. والآن في الأسواق هناك تقلبات خطيرة وتاريخية، إن كانت من أسباب سياسية وأمنية مثل ما في بأوكرانيا وروسيا، أو جهات أخرى تؤثر على الأسواق، إن كانت البنوك المركزية في أمريكا، في أوروبا، ارتفاع الفائدة على العملات، وطبعا كوفيد لا يزال موجود ويؤثر بشكل عام على الأجواء الاستثمارية. وربما نرى وضع الفيرست ويف لكورونا بالصين على سبيل المثال. في هذا الجو المتقلب كيف نستمر بالاستثمارات البديلة بشكل مدروس؟ وهل نتوقع أن النتائج ستبقى ناجحة بعوائد أفضل من الأسواق العالمية؟ طبعا احنا لا نتكلم عن سنة واحدة فقط، نتكلم على رسم خطة استثمارية لفترة 3 أو 5 سنوات. من الأفضل أن يتم الاستثمار المبلغ على مراحل مختلفة. عندما تستثمر المبلغ على مراحل مختلفة، في كل عام تضع مبلغ معين وتحصل على 10 إلى 15 صفقة، ومن ثم السنة القادمة 10 إلى 15 صفقة، والسنة الثالثة 10 إلى 15 صفقة، تنتهي ب30 إلى 45 شركة منوعة جغرافيا
في قطاعيا من ناحية صناعة أو استهلاكية أو خلاف ذلك. ودخولك سعر الدخول سيكون متنوع، سواء الأسواق نزلت في أول سنة أو ارتفعت في أول سنة. أصبحت المعادلة ل3 سنوات دخول معقول، ومن ثم هذه الشركات يتم تطويرها بخطة مرسومة من قبل الإدارة ومتابعة حثيثة من قبل الشركة الاستثمارية التي منحتهم هذه المبالغ. في نهاية المطاف لابد أن يكون هناك نتائج متميزة مهما كانت الظروف. التنويع هو صديق المستثمر دائما وأبدا. فلا شك أنه بالفاميلي أوفيس هناك علاقات قوية مع الفرق الإدارية لهذه الشركات. صحيح. وين يجي دور مكتب الفاميلي أوفيس؟ مكتب الفاميلي أوفيس يجي دورنا إلى أي اتجاه نتجه. فمثلا قراءتنا ل5 سنوات القادمة، ما هي القطاعات التي نتوقع أن يكون فيها نمو ب20 إلى 30% في مبيعاتها؟ على سبيل المثال، استثمرنا في آخر 3 سنوات في قطاع التكنولوجيا وقطاع المحتوى. طبعا لا يفتى حاكم في المدينة، أنت ما شاء الله عليك يا مازن في هذا القطاع. الكونتنت، المحتوى، شيء أساسي وفي نمو متزايد فوق 30%. فمحاولة اتجاه القطاعات التي يكون فيها نمو مهمة، لكن لا تكون المحفظة كلها في هذا النوع من القطاعات. يجب أن يكون هناك سلع أساسية. على سبيل المثال ولا للشامبو، هذه الشركة كانت جزء من شركة كبيرة تم بيعها، هناك خطة عمل لتطويرها، دخلنا في هذه الشركة مع KKR، فهناك خطة عمل يتم تنميتها. شركة أخرى تخرجنا منها مؤخرا، شركة كوبانج في كوريا، المماثلة لأمازون لكن في آسيا. فتنويع القطاعات، تنويع الجغرافي جدا مهم، يمكن المستثمر من الحصول على عوائد وفرص استثمارية لا تكون تمشي مع بعض، بل قد تمشي عكس بعض. وهنا تكمن السرية في كيفية المحافظة على أقل درجة من التذبذب في أموال المستثمرين. فإن شاء الله في هذه الفترة استثماراتنا في الفاميلي أوفيس تكون قوية ولا تزال أفضل من أسواق الأسهم. هل هناك معيار أو مقارنة مع الأزمات السابقة التي رأيناها في الأسواق، وما كانت النتائج لذا فاميلي أوفيس خلال هذه الفترات؟ نعم، العائد هو أحد المعايير، لكن كذلك المخاطرة. ما هي المخاطرة التي أخذتها لتحقيق هذا العائد؟ هناك من يحقق عائد 12% وهناك من يحقق عائد 8%. أيهما أفضل؟ قد يقول المستثمر 12%. في الفاميلي أوفيس نقول لا، قد يكون 8 أحسن من 12، لأنه إذا كان درجة المخاطر التي أخذت ل8 عبارة عن 10، بينما درجة المخاطر التي أخذت لتحقيق 12 هي 40. فهنا أخذت 4 أضعاف المخاطرة لتحقيق 50% زيادة في العائد. فدائما التذبذب مهم. لو أخذنا في عام، على سبيل المثال عام 2008 عندما صحت الأسواق في الكارثة الأسواق العالمية في عام 2008، أسواق الأسهم نزلت بمقدار 55%. هذا المستثمر الذي لم يكن لديه أي اقتراض. هناك مستثمرين انمحت ثروتهم في هذه الفترة. في الفاميلي أوفيس طبعا لا، دائما نذكر المستثمر أن الاقتراض هو أحد الأسباب الرئيسية لهلاك الثروة. فدائما نحرص على المحافظة على رأس المال. لكن في الأسواق السيئة 55% نزول، أكثر محفظة نزل العميل فيها كان 15.7%. لو قارنا الرجوع من 15% بالسالب مقارنة مع 55 أكيد يكون أسهل. شيء آخر حصل في شهر مارس عام 2020 مع الكوفيد، الأسواق صحت 33%، أسوأ عميل لدى الفاميلي أوفيس نزل 7.8%. فكيف نحقق هذا الشيء؟ عن طريق التنويع، استثمار في شركات حتى وان جاءت أزمات في فترة بسيطة. التنويع سيكون دائما
هو الصديق للمستثمر على المدى البعيد. لا شك أنها قصة نجاح، ولكن الحمد ليش لله. الجمهور عنا ما بيعرف هذه القصة بشكل عام؟ والجمهور اللي معنا اليوم ونشجعهم أن يسألوا أسئلة للأستاذ الكريم. welcome to ask questions. ليش الجمهور عنا في الخليج ما بيعرف القصة، إن كانت عند فاميلي أوفيس فقط أو مبدأ الاستثمار البديل؟ وهذا اسم عجيب، أنا أتوقع ربما هو الاستثمار الأصلي المباشر. قصة ممتازة وناجحة تحافظ على الخلق الاستثماري الذي يركز على الحفاظ على رأس المال إضافة إلى العائد المستدام. في منطقة الخليج تعودنا أن كل شيء يكون بسرعة. فكثير من السلوك الناس تبغى كل شيء بسرعة، أبغى أغتني بسرعة، أبغى أحقق بسرعة، أبغى أكون أفضل من هذا. لهذا السبب ذكرت القناعة كنز لا يفنى. المستثمر الذي يحرص على التحقيق العائد على المدى البعيد سيكون هو الرابح، سواء في أكثر مال وبكل أمان. دائما أذكر أن هناك الكثير من يغامرون، وجزء مهم في تكوين الثروة التركيز والمغامرة، لكن يجب أن نذكر أن أقل من 5% يحققون ذلك. 95% ينتهون بأداء أقل بكثير من أداء السوق لو اشترى فقط المؤشر. نعم. وهل الاستثمارات تاريخيا كانت إجمالا في الأسواق المتقدمة مثل أوروبا وأمريكا واليابان؟ وما هو المخطط The Family Office مستقبلا؟ هل في مخطط للاستثمار في المملكة، في المنطقة الخليجية، في أسواق ناشئة إلى آخره؟ نعم، طبعا العمل اللي نعمله يتطلب عاملين رئيسيين، أو يشترط وجود شيئين رئيسيين. أول شيء اللي هو العمق في الأسواق المالية. عندما نقوم بشراء شركات خارجية مع البيوت الاستثمارية الكبيرة، فلنفترض أن الشركة تم شرائها ب$300 مليون. هذه الشركة يمكن وضع $100 مليون كرأس مال، والبنوك تقرض 100 مليون ويصدر سندات ب100 مليون. سوق السندات لم يتطور في المنطقة، فدائما يكون الملاذ الوحيد للمستثمر أو الشركة الاستثمارية التي ترغب في شراء شيء هي البنوك. فإذا البنوك تعلم بأن ما للمستثمر إلا هم لا يمكن إصدار سندات أو الذهاب لصناديق خاصة، هنا حيكون صعب جدا سواء في الدخول في الاستثمار أو التخارج لمن سيشتري منك. العامل الآخر هو القوانين المالية، والله الحمد هناك تطور كبير في منطقة الخليج وخاصة في المملكة العربية السعودية في آخر 5 سنوات في القوانين التجارية، لكن لازلنا بعيدين عن الأسواق المتطورة في إمكانية الإفلاس، إعادة الهيكلة، الدمج، الاستحواذ. كل هذه القوانين لا زالت هناك مسافة بين الأسواق المتقدمة والمنطقة، لكن الحمد لله متجهين في الاتجاه الصحيح إن شاء الله. فالاستثمارات تعتمد على السيولة والقوانين والأسواق الناجحة. هل المستثمر خليني أذكر هناك نوع من الاستثمار اللي هو الاستثمار الجريء، وهذا الاستثمار ما نستثمر فيه أكثر من 5% من المحافظ التي نديرها نظرا لدرجة المخاطر. هذا الاستثمار لا يتطلب هذه الأشياء، فتجد أن هذا الاستثمار الجريء نجح، وهناك أمثلة كثيرة في منطقة الخليج، شركات تم تأسيسها بالاستثمار الجريء ونجحت، مثل شركات التكنولوجيا صحيح، والإي كوميرس والآخره. نعم. هل المستثمر بالفاميلي أوفيس لو وضع مبلغ استثماري في عدة محفظات استثمارية في أوروبا وأمريكا وشركات متعددة، هل هناك جانب ضريبي قد يتعرض له المستثمر؟ نعم، هذه أحد الأشياء التي نقوم فيها.
عندما نكون كحزمة واحدة بدل ما كل مستثمر يروح على حدة، نجد ما هي الأساليب المثلى في تحقيق العائد الأعلى مع أقل درجة من الضرائب. فعلى سبيل المثال عندما نستثمر في أمريكا في مباني مؤجرة، كل التوزيعات عليها ضرائب، لكن إذا شكل الهيكل المالي للاستثمار من الدخول في البداية بشكل صحيح، يمكن استخراج كل هذه الأموال بدون ضرائب، وتبقى ضريبة فقط على زيادة في رأس المال الأصلي. نعم، جميل. فهذا الجيل الجديد من الشباب والمستثمرين اللي نجحوا في أعمالهم الآن يتطلعون إلى خيارات استثمارية ممتازة. الاستثمار البديل أحد الخيارات. كيف يتابع المستثمر بالفاميلي أوفيس نجاحه وطبيعة استثماراته، وما هو جانب الريبورتينج والاي تي والمنصات الإلكترونية المتاحة أمام المستثمر بالفاميلي أوفيس ليكون على ليتابع كل الاستثمارات أول بأول؟ نعم، أولا لما نقول بديل، هو بديل كذلك لراحة البال. بدل ما تبحث عن سهم وتتابع يوميا، وقد يكون يشتت ذهنك عن عملك والعمل الرئيسي اللي يعطيك هذه الثروة. بدل ما تشتت ذهنك، استثمر على المدى البعيد. استثمر مثل ما يستثمر وارن بافيت على المدى البعيد، يجد شركات ذات قيمة لها مستقبل. لكن لا، عكس وارن بافيت يستثمر في شركات مطروحة في السوق، يستثمر في نفس النمط لكن في شركات خاصة. فهذا بديل للمتابعة اليومية، واشتر وبيع، وفي الغالب الأحيان العاطفة تغلب على القرار الصحيح. نعم. بالنسبة للعودة إلى سؤالك من ناحية التقارير، الحمد لله من عام 2019 قمنا بتقديم تطبيق لعملائنا يمكنهم تنزيله في تلفوناتهم الذكية، ومشاهدة محفظة وما يجري في المحفظة وما يحصل في كل شركة. هناك كثير من عملائنا شكرونا على هذا الشيء، لأن ذكروا بأنهم هم وأبنائهم يتعلمون من مشاهدة هذه الشركات، حتى في الفترة اللي بعض هذه الشركات قد تواجه مصاعب. ما هي الأساليب التي اتخذت لإعادة هيكلة الشركة ومن ثم تحسين أدائها؟ التطبيق يبين لك كل هذه الأمور، يعطيك تقييم ربع سنوي، يعطيك آخر الأخبار، يعطيك تواصل مباشر مع مدير العلاقة، كذلك فيديو يشرح لك عن الشركة وأدائها من قبل المدراء في مكاتبنا في سويسرا وفي هونغ كونغ وفي نيويورك. ممتاز. What's next؟ ما هي الخطوة القادمة ل The Family Office؟ هناك عدة مليارات من الأصول تحت إدارتكم، هناك سمعة قوية، هناك قاعدة عملاء متميزة جدا، هناك نمو مستمر وعوائد ممتازة. ما هي الخطوة القادمة للشركة؟ الخطة السابقة والخطة القادمة واحدة، هي المحافظة على السمعة، المحافظة على الأمانة التي منحت لنا من قبل مستثمرين. هذا عبء كبير ويجب المحافظة عليه. يلي ذلك هناك 700 مليار دولار في البنوك السويسرية لمستثمرين في دول الخليج، معظمها في ودائع أو حسابات جارية. مع مرور الوقت قيمة هذه الاستثمارات تتلاشى. لهذا السبب ذهبنا إلى سويسرا وأخذنا أكبر التراخيص. في سويسرا في 2500 شركة مالية، لكن فقط 261، ويمكن لأي مشاهد التأكد من ذلك بزيارة موقع فينما هي هيئة الرقابة المساوية لهيئة سوق المال في المملكة العربية السعودية. فقط 261 شركة لديها التراخيص الكاملة من إدارة الأصول وإدارة الثروات والمشورة. والله الحمد شركتنا في سويسرا لديها هذا الشيء. لمن سيبحث فليبحث عن اسم بيتيول أسيت مانجمنت، هي الذراع الاستثماري للفاميلي أوفيس في سويسرا.
لخدمة هذه المبالغ وخدمة العملاء. يقدر تقريبا $500,000 مستثمر في منطقة الخليج لديهم أكثر من $1,000,000. لخدمة هؤلاء يجب أن تساعدهم في تبسيط احتياجاتهم المالية. فلدينا خطة متكاملة على مدى 24 شهر القادمة. نستمر في الاستثمار في المنصة الإلكترونية التي ستمكن للمستثمرين القيام بأشياء كثيرة مما يقومون به اليوم تقريبا مجانا، من تداول في أسهم، شراء أسهم عالمية عن طريق مؤشرات، ملخص أفضل 100 صندوق استثماري في العالم. كل هذه ستكون متواجدة للمستثمرين من خلال منصة واحدة تسهل لهم الاستثمار في الأسواق العالمية. هناك خلق استثماري عندك شخصيا وعند الشركة، وأنا ليس من الشركة، أنا رجل إعلامي، ولكن أشكرك على هذه الأفكار والفيجن المتميز. ما هي رسالتك لجمهورنا اليوم؟ ومرة أخرى أشجع الجمهور والمشاهدين اليوم على الأسئلة قبل ما ننهي اللقاء. ما هي الرسالة للمستثمر اليوم أو الأخوة الذين يريدون الاستثمار ولكن هناك شيء من التردد؟ أولاً أخ مازن، إشادة أعتز فيها من شخص حرفي مثلك. أرجع أؤكد أن القناعة كنز لا يفنى. يجب على المستثمر أن يكون قنوع. يجب على المستثمر أن يركز أن هدفه الأول هو الحفاظ على هذه الثروة سواء كونتها أو ورثتها، هي أمانة يجب المحافظة عليها. استخدم كل الفرص التي تمنح لك من قبل الحرفيين، استخدم الأساليب الحديثة، الأدوات الصحيحة، تعامل مع أشخاص يعطونك الشفافية الكاملة في كل شيء تقوم معهم فيه، وبإذن الله لن ترى إلا كل ما يسرك. إن شاء الله إن شاء الله. لا أرى أسئلة من الجمهور، ولكن أعتقد تكلمنا في أهم الأمور. تكلمنا عن خلق الشركة وأفكارها وثقافتها، ماضيها ومستقبلها. تكلمنا عن أسلوب الاستثمار، أهمية الاستثمار البديل كأسلوب ناجح للاستثمار. نظرنا إلى حقائق عن العائد الفعلي وحماية رأس المال لهذا النمط الاستثماري الناجح. ونتمنى من إخواننا المشاركين اليوم أن يهتموا بهذا الموضوع، يهتموا بأموالهم، أموال أبنائهم، أموال أحفادهم، ويروا هذه الشركة المتميزة التي فيها مزيج متميز من الخلق الاستثماري الناجح، تراك ريكورد ناجح، الاهتمام بالإنسان، الاهتمام بالتقنية العليا، ونظرة عالمية ناجحة. فبذلك أشكرك أخي العزيز عبد المحسن، وأشكر الجمهور الذي شارك معنا اليوم، وإلى لقاء آخر إن شاء الله.